السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم البارحة، هو مو اليوم، البارحة وردتنا معلومة على هذا القصر اللي هو قصر عبد الحميد الثاني، السلطان عبد الحميد الثاني. شوف القصر، شوفه. حتى افاجئكم بالاخير اقول لكم ايش قد عمر هذا القصر، حتى اقول لكم ايش قد عمر هذا القصر. شوف هاي الساحة مالته، بس هاي الساحة مالته يعني اكيد يعني مرممة، اكيد ما ادري شلون يعني. بس هذا القصر تعال اشوفكم وياه، افركم وياه. الله، بسم الله. شوفوا، الله، بسم الله، الله. خليني افركم على القصر من هذا القصر. هاي البابية مالته، طبعا هاي الدخولية مالته، بس الدخولية مالته من هنا، مو بسم الله. يا رب. وشوف هاي هذاك ذي اكيد شباك او شوف شنو. شوف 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 التغليف مال الحجر، بس شوف التغليف مال الحجر، شوف شلون هذا التغليف مال الحجر. شوف بانين الحجر وفوق الحجر شوف هذا مثل شلون الكونكريت. هذا الباب مالته، هذا داخل القصر. اوه ايش قد قوي هذا، وش قد يعني. شوف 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 كم سنة، 500 سنة ما ادري قد، 500 سنة. واللي يقول له مو 500 سنة حتى اشوف الشجرة اللي عمرها 800 سنة. خلنا نفر القصر من هناك. هذا القصر، هذا الباب الثاني، هذا الباب الثاني، هذا الباب اللي كنت اصور من عنده هسه. خلينا نفتر على ذاك الباب نشوف. طبعا هم حتى مسكرين القصر. هاي البابية مالته من هنا، هاي قدامك جامع، هاي المحلات والبيوت. خلينا نشوف، شوف ايش قد قديم هذا. شوف الحجر، شوف هذا الركام، شوف هذا الحديد. يعني هذا الحديد شلون يعني، عبالك فولاذ، عبالك فولاذ. شوف هذا الخشب، هذا مال هذا الخارجية مال الشباك، لأن كان الشباك خشب. هذا الداير مادور البناء. شوف طبعا يعني مو بس تركيا نحكي نقول بيها مثلا معالم حضارية وغيرها وغيرها، اكو على كيفكم، اكو بيوت صدام حسين بالعراق، كل محافظات العراق هو بيوت صدام حسين موجودة، ونفس الخرابيط ونفس الكتابات ونفس الشعارات اللي كاتبين عليها. بس هنا أنا قلت لك اذا تمد ايدك على مثلا ممتلكات دولة شي، شوف هاي ما ادري شنو طبت جوا هنا، ما اعرف شنو، ما اعرف شنو دخلت جوا. انت بس شوف الحائط ايش بعده، شوف الحائط ايش بعده عن القصر. ما شاء الله قصر. شوف التهوئة، هم شباك وهم تهوئة. شوف ذاك هم شباك وهم تهوئة، ذيك فوق. ايوه، يلا نروح نشوف، نفتر على الحل هناك نروح. ها. اليوم هو قلت اليوم اصور لكم بس معلم تاريخي، اماكن يعني قديمة. بس شوف، شوف البناء، شوف الرزانة، شوف هذا. قلت لكم هاي الباب الثالث. القصر له ثلاث بوب، ثلاث بوب، ثلاث بوابات رئيسية. هذيك الطيارة دا تخطط بس جو، شفتوها؟ ايوه، هسه وياي ابو عليو، ابو عليو جاي وياي اليوم يصور. شوف، يعني معقولة، بس قول لي معقولة هو هذا يعني طابق بس ذيك هاي شنو هاي؟ يعني هاي معقولة شو اسمها؟ مال الحرس؟ ما ادري هسه منبر، ما ادري شنو. يعني مو خبروني والله، ناس تقول لي مال عبد الحميد، وناس تقول لي مو تقول لي هذا كان يعني على قولته بالدولة العثمانية، ما ادري شو اسمها. هو هذا مو قصر، هذا ما اعرف شنو. على قولتك اجتماعات، ما اعرف والله. بس هو قلت لك شنو هاي الفوق، هذا الفوق اللي هذا بوابة القصر او بس انا اشك به قصر، لو شكله شكل قصر يعني، لان ما دام بي شوف، ما دام بي هاي شوف هاي الشبابيك والابواب وال شو اسمه والمرصد. شوف هذا المرصد، شوفه هذا الفتحات، هاي الفتحه، شو هاي الفتحه، إيه هاي هذا مرصد، ترى كله مرصد. على كل نرجع نشوفكم. اكو قالوا لي على شجره، خلينا نشوف والله ايش قد عمرها هناك. راح نروح وياكم، ناخذكم ويانا، يلا وخليكم ويانا مو تروحون. يا غير باب حامد. هذا مكان القصر. نشره نشره، خذها ذا شيلها. هذا مكان القصر. شوف المساحة. لو بغير مكان كان اخذوا، كان قالوا خلينا نسوي جامع باسم الجامع ويهدونه. يلا خلينا ناخذكم للغير مكان. وهاي ذن الحمامات، الحمامات شنو، العفو، المي هذا، اللي دا يشربون من عند هاي المي السبيل. خليني اغسل وجهي. الله العظيم شلون الثلاجة، المي ثلج ثلج، هذا نازل من الجبل ترى. هذا كل مسافة يخلون هي هاي شوف هذا هم هي نفسها مخزن، هاي مخزن، وهي الحنفيات ومي سبيل، و هذا شفتوا؟ ها هذا هنا قريبة من هذا القصر. يلا خلوكم ويانا ونروح بغير مكان. شوف هاي الشجرة شلون حلوة صايرة بهذا المكان. هذا هم بيت قديم. أوه. شوف هذا حتى السقف مالته متبرع من عنده خالع. بس شوف شوف القلوب هذا. خلنا ندخل الكاميرا والله. شوف القفل مالته مكان شقد، بعد شقد قديم هذا، شقد قديم. شوف هذا. هاي كلها سادين، حاطين خشب، ضاربين خشب وعايفينه. اليوم احنا كله تصوير التراث القديم، كله قديم. هذا المكان اكثر شيء تجي بيه الناس الكبار بالعمر، شياب ما شياب. مكان جدا حلو. وهاي التاك النافوس هاي تشتغل بس كل فترة، هسه شلون طبعا احنا ما عندنا بس اليوم الشمس وهذا الجو ما شاء الله جو كلش حلو. طبعا هذا طبعا بيها نافورة، هاي النافورة تودي وين؟ ها هناك شيء هذا تودي هناك. طبعا متروكة هي هاي المكان، بس بيوم يجيها المي ترجع العالم، ترجع البلدية تنظف ما تنظف فوق هاي الأشجار. بس اليوم ما شاء الله اليوم الجو شوق جزال، شوق جزال جميل جدا. اليوم نصور لكم مكانات أثرية قديمة. هاي طبعا مال النافورة، هاي تشغل المكانات مال المي. هاي يلا خليكم ويانا، نروح نصور بغير مكان، نصور لكم بغير مكان وإن شاء الله يعجبكم. اليوم أكثر التصوير اليوم بس الأماكن القديمة. هاي الباصات راح نصعد بالباص ننتقل على غير منطقة لأن شوية بعيدة. يلا خليكم ويانا. شوف هاي البناية، هاي البناية كلها حاجزينها، هذا كله حاطين هذا شو اسمه حتى ما حد يتقرب عليها، لأن هاي البناية مستعدة للانهيار. شوف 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 ايش قد شوف الحديد شلون طالع من حتى هاي حاطين هاي يحذرون الناس من عندها. Yiyorduk ya işte ekmek. Biz eski evdeyken bir ara çektik biz seninle. شوف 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 1935، 1935. شوف شوف 1935 بناية. يلا خليكم ويانا، خل نروح نصور لكم غير بناية. شوف هذا البيت هم نفس الحالة، نفس الجسمة. ها شوف ايش قد صار له هذا البيت. شوف شوف هاي العتبة مال الباب، شوف الباب مالته، شوف شوف هاي الجنابير ما شنو هاي، يمكن بس مال الإنارة، ظهر مال الإنارة. شوف هذا حتى متهالك رايح واقع. شوف هاي مال الكهرباء، هاي هاي اسمها مال الكهرباء. هذا البادرون، هذا جوا القاع. شوف التصوير مالته، شوف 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 السقف مالته. المشكلة ما اقدر امشي عليه، اخاف اوقع. شوف هاي، شوف هاي. ما اخاف والله. بسم الله. هاي ما اعرف شنو، تواليت او شيء، ما اعرف شنو. نفتر بيكم ونشوف هاي، ما اعرف شنو شوفون هاي، يعني اذا ظل دايس عليها راح اوقع، راح اوقع. بالله عليكم وانتم يعني تستخسرون بي ال like، تستخسرون بي ال like. بسم الله. الله، هاي توني صورت لكم اياها. شوفوا هاي الكتابات. هذا البيت يقول لك صار له 700 سنة، ما ادري ايش قد يقول لك، 700 على حكي العالم. شوف هذا ينزل جوا على القاع. الله، هذا الله، هذا شوف هاي، هاي آيات قرآنية حتى بعد مخلينهم، بس هاي ما ظنت يعني من ذاك التاريخ، بس يعني قديم شو اسمه مالتها. خلونا نصعد. شوف هاي العتبة مال البيت، هاي الغرفة تخيل تصعد على الصالة هيك، تخيل انت تصعد على الصالة. خليك شوف هاي الغرفة، هاي الغرفة والله ما اقدر، المشكلة ما اقدر ادوس على الارضية، ما اقدر ادوس عليها، لا تروح توقع بيها، توقع بيها. هذا على الشارع. يلا خلينا نطلع، خلينا نطلع منه. بسم الله. نمشي ويا الحائط، يقول لك امشي ويا الحيط. الله، ما صورت لكم، بس اصور لكم المكانات اللي صار لها كم سنة. شوف هاي شنو، هاي شنو، معقولة هذا المنور؟ معقولة هذا؟ ليش التواليت بالله افتهمتها؟ افتهمت بيش التواليت؟ ما اعرف شنو هذا. هذا شنو هذا؟ يا رب حرجع والله العظيم، خسفت بي. شوف هذا خسفت بي، الدرج يخوف، هذا الدرج يخوف صراحة، ما اقدر اصعد. خلينا ننزل اوديكم على غير مكان، تعالوا ويانا شوفوا لنا غير مكان. يا رب، الله الله الله. هاي الشجرة قلت لكم عليها، خلينا نشوف، خلنا نفاجئكم بالعمر مالتها. انتبه، 730 سنة، هاي 730 سنة. شوف ايش كبرها، شوف حتى من الزناجيل شادين بيها، شادين بين الزناجيل. هاي مسوي لها داير ما دون هاي الحديقة الصغيرة. شوف هاي صورتها اكثر من يمكن 3 مرات او مرتين، بس اكثر العالم تقول لي تعال. سبحان الله، شوف شو اسمه مالتها، هذا القلب مالتها شلون، حتى ذاك الزناجيل شادينها حتى ما ولك 730 سنة. المشكلة بعدها بالحياة. تعرفون هي شنو الشجرة مال شنو؟ مال الكستناء. الكستناء هاي اللي ياكلونها، اللي يصير شلون الجوز وال ها.